سلام متتبعين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ ويا ربي هذا الفيديو لقاكم على خير وبخير. متتبعين ديالنا الزوينين، فيديو جديد ان شاء الله، يا ربي يا ربي يعجبكم. هذا فيديو بوحدو خاص حتى هو غير في الطبيعة والعواد. ها اللي فيه قال لك المراة غادية نشعل العواد كما كانتش امي معايا والله لا شعلتهم. كيبان هادشي ساهل، زعما غادي ديري هاد الحجيرات وتصاوبي هكا وتشعلي، زعما وانا تشهيت نطيب على العواد الغدا، نطيبو هكا على العواد ويجي زوين. والله كما كانت امي ما نعرف نشعلها، ما بغاتش تشعل لي كاع. المهم متتبعين زوينين، فيديو هذا راه درناه في الربيع وبقى حابس عندي هنايا، وكنتردد واش نطلقو ما نطلقوش، نطلقو ما نطلقوش. صافي بقى حابس، راكم عارفين الظروف اللي دوزنا وهذا بقى. ودابا منين دخلت دابا مؤخرا دخلت للفيديوهات لقيتو، قلت راه نطلقو ماشي مشكل، واخا داز وقت راه في الربيع. والمتتبعين ديالنا علاش قطعت الصوت كنهضر دابا انا في المونتاج؟ حيت الريح كان الريح بزاف وجا الصوت فيه التخرشيش. ايوا قلت ما كاين باس نهضر. ها هي امي كتعطيكم التحية، امي وبا الله يخليهم لنا يا ربي ويطول لنا في عمرهم ويخلي لكم والديكم وما عزيز عليكم يا ربي. هما كلشي، هما الحياة، هما السند، هما كلشي كلشي. الوالدين هما كلشي في الحياة الصراحة. الله يرحم المرحومين، الله يرحم خوتي وولد اختي يا ربي في هذا النهار، ويرحم جميع موتى المسلمين يا ربي. المهم احنا شادين لكم، شوفوا تبارك الله الطبيعة اللي كاينه، هي راه كتزومي عليها بنتي، طبيعة زوينة. هنايا دوزنا واحد النهير المتتبعين ما نقول لكمش، زوين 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 بصح. راكم عارفين الماكلة هكا في الطبيعة. هذا راه ال château مالا راه دغيا داز. هاني في كنقليها الحداقه، ها القليان وعلى العواد. اللقطة اللي شعلت امي العافية ما مشات، يمكن مشى داك الفيديو مشى، راه امي اللي شعلته وبا ما انا ما عرفتش كاع نشعلها، حماقيت معاه ما عرفتش. بالمساعده ديال محمد، ها هو كيساعدني كيدير العويدات حتى هو. المهم تعاوننا في هاد الغديوه وصافي، صاوبنا الحوت. وراكم عارفين الطبيعة كتبغي كتحل الشهية في الطبيعة، راه اللي كانت تاكليه كتحل الشهية، كتبدلي الجو ديال الدار، هوا نقية زوينة. الصراحة انا كنموت على شي حاجة سميتها الطبيعة، وحنا تبارك الله هنايا قريبه لينا، يعني ما غنمشيو لا بال transport ولا البعد ولا حتى شي حاجة، غير حدانا خرجنا غير هكا وجينا على رجلينا. ايوا دوزنا كي قلت لكم نهير زوين. وفي التالي جات مايا جابها ولد اختي حتى هي ولعبنا معاها شوية. المهم ها نتوما مع الفيديو يا ربي يعجبكم. وجات امينه اختي واختي حنان الله يشافي لها بنيتها مسكينه، راه مازال في الطب، الله يشافيها. المتتبعين دعيو معاها عافاكم، الله يشافي ديك البنيته مسكينه، هي صغيرة ازمتنا والله الا ازمتنا. الله يدير الخير، الله يشافي الجميع، هادشي اللي كاين. المهم انا هنايا غادي نكمل الحوت وانا معاكم. البنات الطياب على العواد والله الا شي حاجة زوينة، عرفتي كيطيب كي كنقولوا على عقلو، ما كيجي لا مخطوف لا والو. انا ما كنتش كنتسيق، كنقول زعما غادي نقلي على العواد ويقلي او يطيب هكا طويجين او اتاي، كنقول لا، ولكن عافيته والله الا حارة. قال لي با ديك الساعة، قال لي راه العافية ديال العواد راه حارة على البوطه، وفعلا والله داكشي اللي كاين تبارك الله. المقله هازه الغليه على كل زعما الجناب، وكتقلي مخير وكيدهب. نتوما كي شفتوا والله الا زوينة، عجبتني الفكرة. انا ما نكرهش المتتبعين ديالنا شي سكنه في شي عروبيه، كنموت على العروبية، شي سكنه بحال هكا نطيب على العواد وندير الخبز في الفران ديال برا، والله الا كنموت على العيشة بحال هكا والله. وكلشي يكون هكا مغروس، كلشي bio زوين، يا سلام. ها الفلفله، والفلفله تقلات على هاد العواد، جات واعرة واعرة واعرة، جات فنه لذيذة. المهم يا ربي يعجبكم. المهم شوية وصافي. المهم باش كنشاركوا معاكم كلشي وصافي، هادشي اللي كاين. المتتبعين المهم غادي نقلي فلفله، حنا كنتغداوها. محمد كيدابز مع الفلفله. لا علاش توقفي؟ كالبرد مديره الكاب، البرد البرد كلشي باين. والله دوزنا هي زوين صراحة بالله. الغديوه كانت واخا بسيطة زوينة، كي قلت لكم الشايه كانت حلوة. هضرنا معكم هنا ساعة، يا خسارة يا خسارة. الريح كان بزاف، كان الريح بالعواد جاي كلشي زوين. ايوا هادشي اللي كاين. ها هي حنا سالينا الغدا، امي وبا جالسين قبال الطبيعه، جلسه زوينة زوينة واعرة. انا المهم البنات اللي عارفه راه غير حدا ال château ديالنا فين ساكنين حنا. البنات اللي كيعرفوا هاد الجهة راه غادي يعرفونا حنا بالضبط فين ساكنين، ايوا اللي ما كيعرفش المهم قبالة المصلى، هاد الجهة اللي قبالتنا راه التجمع وراه ويسلان، راه ويسلان هو اللي شادين دابا من الطريق ديال ويسلان هي هادي. مايا. ها مايا. يلا حيدها بلال. هادشي اللي بقى لنا من خويا السي محمد. مايا وشنو ناض على هاد مايا وشنو وقع باش ردينا هاد مايا؟ دابا ندير لكم شي فيديو خاص ونعاود لكم كلشي المتتبعين. دابا غادي نرجع على مايا وما وقع لنا على مايا. تبارك الله الدنيا عامرة. ما شاء الله، الله ياخذ الحق. كيسايلنا. يا ربي ما تاخذ الحق في هاد النهار في هاد العواشر يا ربي. دوروا لهيه البنات اللي ما كتبانوش، دوروا لهيه. ولاد الحرام كثروا بزاف. حنا هنايا راه حنا غاديين. الرباعه الرباعه، تحية الرباعه. ندير شي فيديو ونهضر لكم على هذا الموضوع هذا حتى هو. كي قلت لكم كلشي غادي نشاركوه معكم ان شاء الله يا ربي، ما نخبى عليكم والو، كلشي غادي نعاودو لكم. الجامع ديال التجمع حنا غاديين بحالنا. واحد اللقطة زوينة. يلا مايا يلا. مع مايا لعبت معاها بزاف بالكرة، ما تشدتش، ما عرفتش الفيديو فين مشى، وبقات كتلعب مع با. هي اصلا عندها واحد العلاقة مع با مقابلها دابا، هو ولد اختي كيعطيها تاكل، راكم عارفين. يلا نمشيو بحالنا، يلا نمشيو بحالنا. ما فيهمش الغدر هادو، هما هادو بعدا واخا ما كان ما فيهمش الغدر. والله يا ديما خلق وصافي. هيا راها مع بيبي الدنيا تبارك الله عامرة كلشي. حنا ماشي بحالنا راه العشية دابا، دابا راه المغرب علينا عاد نضنا. والله الا فيديو مشى لي الصراحة الله. المهم قبلوا على هذا الفيديو هذا، فيديو زوين فاش تغدينا لعبناه مع مايا انا وبا وبلال، ولاني ما تشدش الفيديو انا ما عرفتوش فين هو. هنا راه كنقول لكم بسلامه، انا راه كنودعكم صافي. فيديو واحد اخر ان شاء الله نبقى نحط ان شاء الله فيديوهات. المهم ماشي مشكل، دابا نعاودوا ان شاء الله شي خريجة ومع بلال ومايا ان شاء الله باذن الله. يلا بسلامه عليكم، تحية كبيرة.